تعمل؟ سيارتك مخالفة، عم بعمل لك محضر. انت عارف حالك مع مين عم تحكي؟ مين اللي بدك اياه؟ هلا بتشوف. انت مش شايف كيف وضعي على قد؟ كنت عم بمزح معك. طيب زبطها هيك او هيك. يا مدام شو زبطها ما زبطها، عم بيع خضرة هون، عم طبق قانون نحن هون. باكت البنزين طلعش قد معاشي، هسه فينا من الصبح واقفين بالشمس. بعدين يا استاذي كله عم نعمله مصلحة البلد والسلامة العامة. تفضلي يا استاذي، هذا المحضر طلعت تدفعيه بالبلدية، ورشوفك مرة ثانية مخالفة، okay؟ فعلا معاش وقت تنكة البنزين، خلص حادفعه.